صح شربتكم وأسعد الله سهرتكم الرمضانية هذه. مرحبا بكم في هذه الحلقة الجديدة أو المغامرة الجديدة من الكاميرا الخفية. اليوم وباقتراب العيد الكاميرا الخفية تحط رحالها عند الحلاق، حلاق الرجال طبعا. قلنا الجو عيادي والحرفاء بزايد. بالنسبة لي انا ما عنديش حتى شاركين. انتبهوا مليح، العملية منظمة مسبقا. في هذه اللحظة بالذات باش يخرجوا الرجال الكل يدخلوا نساء وحانوت الحجام باش تولي حانوت حجامة. شنو؟ وين هو اسمه كمال وين؟ شكون كمال؟ ما عادش يخدم هوني كمال. حسرة. هيسي. يا دي شنو هي تو؟ يلا ادخل كمالك شعرك. زوج نساس الجملة هالشختي هذيك. انت دخلت يا اخي احنا دخلناك. دخلت في بالي اسمه كمال. ايوه ادخل كمالك شعرك. شنو باش تكمل لي؟ شعرك. سني عني بيه يا شختي. يسبحك في راسك. شنو هي؟ سياح لي الشعر شنو الحكاية هذه؟ يقعد وين كملت؟ في وسط النساء؟ كي دخلت انا دخلت مش انا دخلت. دخلت ناقص اسمه كمال هنا. كمال ما عادش يخدم. كمال عنده شهر من ينقم. وين حوايجي؟ فما حوايج. شو حوايج؟ بلوزوتي اللي كنت لابسها وكنت عامل شيء. هاي. هاي هاي. اي هاتيني بلوزون على شوف. اذا هي جا شنو هو؟ بيغه في راسك. بيغه في راسك خلي تنحي. شنو هو حجم شعري ولا نسبك شعري جملة؟ تو شنو تو اجا اقعد خلي مالك شعرك. شيح لي شعري عايشك يا دي خلينا نخرج. شيح لي شعري خلينا نخرج. تحبش تعمل صبيغه؟ سلي عني بيه عايشك. عملتها بقى. باهيش وسط النساء جملة هكا. شبيته معاك. مالا لواش انت شنو هكا؟ شنو هي باش نسبق شعري سميني انا مراة؟ انت حبيت انا حبيت. سلي عني بيه عايش اختي. شيح لي شعري خلينا نخرج. تو شكون جا لصاحبه انا ولا انت؟ لا باهي هذي. انت جيت مش انا قلت لك يجي. في بالي كمال هنا انا ما عادش يخدم كمال هو. سنين الحجم هنا. اي كمال ما عادش يخدم وفاء. يا عجبكشي زاد. شيح لي شعري عايشك يا بيه. ليها شهر حجامة نساء من قبل رمضان. كي خلينا نخرج عايشك يا دي. تحب تشيح شعرك دقيقة؟ شنو هي هذه السيسم هذه شنو هي هذه؟ نشيح لك بها شعرك باهيش. وين السشوار شيح لي شعري درجة دخلتيني حانوت نتاع نساء؟ لا باهي شيح هذه ولا سشوار كيف كيف. وشنو مرة شعرها مبلول؟ انت شيح لها شعرها شيح. دقيقة نشيح لك. ليونيتي خرجهم. يا عجبكشي زاد. يعيشك يهديك يرحم بوك شيح لي شعري شعري خلينا نخرج. يا ودي دقيقة يشيح. شنو هي بدي لي كاسكة جملة تحت راسي ولا شو اسمها؟ يشيح في ساعة في درجة ذاك الشيء. cliente هكا انت. يا بنتي شعري في شوارع شيح كاسكة هكا شنية؟ أول مرة تجيني cliente هكا. عندي اقعد هذا شيحولك. سشوار بركة شيء أي شيء. هيعمل لي على كعبة بلياج وخلاص. دقيقة في درجة يشيح. حاجة مليحة كيف شعري وليت تحت كاسكة جملة. اي شيح شعرك تحت كاسكة وبعد يكمل. شبيك شي زاد؟ تو شيح في شعرك. شنو اما هو اللون عملته له. سلي عني بيه عايش اختي. باش يفتح لك شعرك. سلي عني بيه عايش. شيخ شعرك نخرج. بدا يفتح هكا بدا يفتح. يا عجبك شي زاد؟ كان ما عجبكش. يهديك عايش اختي. كان ما عجبكش عندنا produit نجم نحيهولك راهم فما. جينا الحانوت رجال ولا حانوت نساء؟ عاد انت دخلت شفتنا. يا اسمع هذه شنو هو شعرك؟ هذه صايم صايم. هذه قلت لهم اسكتوا عاد عاد هذه. هكا حطوا وين البلاستيك؟ باهي هذه. هذه باهية. هذه قلت لهم اسكتوا. شبيك شيحتوا قبل les rouleaux انت؟ شنو؟ عملوا les rouleaux. ايه تعطيني rouleau. مش من rouleau من واحد شنو rouleau؟ يعيشك شو نسيح شارك نخرج. اي كمل شيء. شنو rouleau شبيني انا ما. يوقف شيء. يا شبيكش. ايه شكرها. شنو نحكي؟ اعطيني سيشوار خلي شعري. مكسر، عندي واحد مكسر، كمل شايح هذاك. يا عجبكش زاد. باهي قلت لهم اسمع. كمل هذا، اعمل حمير واعمل واحد هو باهي هذي. باهي اعمل له ضواف وقد الحمير مادام ولاهي. سلي عني بيه عايشك. خلينا نعمل ضواف. هكا تحط حمير تو مش وتعطيني الكوبون. هات نعمل ضواف. شنو واش تعمل؟ عملت ضواف ضواف. يا شبيك؟ مادام ماشي حشارك. يا اقعد تنتلهي بيه. هات تقعد بكشي عايشك يهديك، خلينا نسيح شعري ونخرج يرحم بوك، وليش مطلوب؟ اي دقيقة تيسيح، دقيقة برك تيسيح. اهبط شوية في الكرسي، اهبط شوية، اهبط باش يشيح. نحيلي هذيا من راسي عايشك. نحيلي هذيا من راسي عايشك. او باش يشيح، باش يشيح مازال شوية. والله باهي هذي عاد باهي، خير من الكل هذي. خير من الكل هذي. فتح شعرك شوية. اي مازال يا حاول يصفر. باهي ياسر. هيك حطيت لي موتور فلفل فوق راسي. عملت la même couleur اللي عندي في شعري راه. زيد شوية تو يفتح. شفتها ما خير حشمت. انت سيح لي شعري خلينا نخرج عايشك. انا خلي كامل يفتح ساعة. حتى الصبيغه تشد وبعد تصيبوك. باهي هذه باهية. مش نحجم لحيتي وشعري وليت في حالة نساء جملة. انت دخلت. خير على خير هذا ذيك. تحبش نحابة راهي السكر. سلي على النبي عايشك. جاي نحجم في لحيتي ولا سكر ولا تروية. شنو في استنساب دخلتني هكا في استبنات الله يهديك. انت دخلت يا اخي، انا دخلت. وين جمال اسمه جلال ولاد الحجم يا اخي، شبينا ولا نهار انا نجي. شخاك في اللون زين. شنو هو هذا؟ احسن له احسن له. راه تكت. عايشك يهديك، انا الوزن تاعي عايشك عايش اختي. شنو هو باش تعمل؟ شنو هو هذا؟ شي رجعت نكمل لك الصبيغه عاد. شوية مشيت وكهو. سيري يعني بيه شنو هي؟ انا حطيت تسولي في الفرينة تقول لي صبيغه وما صبيغه. ما هيش فلوس يعني مش نعمل كيفك عشان ليش بين انا كيفك انت مرة ولا راجل؟ ايش راجل بلون؟ لا شنو بلون شنو بلون؟ لا عجبك حاطط لي فرينه على راسك تعمل لي صبيغه. باهي يقعد. ماهيش فرينه. شنو؟ صبيغه هبط راسك. هذه صبيغه؟ يهبط. باهي هذه عاد باهي عاد خير على خير عاد. يا عجبك نحي نحي يدو عملوا المانيكور. سلي على النبي عايشك. ها خير على خير، هتكمل حمر لي وكا وسلي على النبي عايشك. cadeau من عندي به ماكش باش تخلصوا. امسح لي عايشك، نحي لي هذي الساعة، قبل ما تغسل لي شعري نحي لي هذي الساعة. لا بالحق تو باش نخرج هكاكا تو عاد. باهي بعد النهار ثاني عيد يجيني نعمل لك les racines. تعمل لي لا نجيك لا تجيني فيه. ما لا تجيني زاد. نهار ثاني عيد نقدك les racines باش ما يقعدلكش لون بلون. شنو تو؟ تو شنو تو؟ سيح لي عايش اختي شعري ونحي لي واحد خلينا نخرج ما عادش بشيء. دخلت انا دخلت لك. دخلت انا في بالي كمال هنا اسمه كمال. كمال ما عادش يخدم هوني. استنى يعني بيه بالحرام هو خليته هنا شنو تقولي لي؟ باش تهبلوني؟ انا من الصباح ما رحتش وانا ما ريتنيش كي دخلت خويا. ما ريتكمش. كمال حل حانوت اللي بحذانا تحب نعيطولك؟ يا عجبك برا نمشي له باهي خرج له انت. نخرج له هكا؟ اي قدام العباد. عايش اختي غسل لي شعري عايش خلينا نخرج. يتنحى فيسا هو راه. نحيلي عايشك. هاني نحيلك. نحيلي المونيكير هذا. باهي تنحيهولك استنى. هذاك المزال. جبنا حاجة في لحيتي وشعري وليت مونيكير. انت باهيش ما شفتناش كي دخلت؟ شنو زاد؟ شوي بشوي. لاباس تفضل لاباس. شنو تو؟ تفضل لاباس لاباس. شنو عندك حاجة؟ هذه قلت لهم اسكتوا. ظهر لي فيك تعب اليوم. شنو تعب؟ اقعد اقعد شبيك يا شبيك لاباس. اي اقعد تنطفي اقعد شنو شنو حاجة نحكي وشعري ولا تشغلي في شعري؟ تعمل انت هكا؟ كنت في صالون تاع رجال دخلت غسلت شعرك غسلنا لك هكا. يا ودي هاولك نسيت تسلمني وتغلط تغسلي في شعري وتعملي في صبيغه. تقريب دايخ دايخ يقول لي فيك دايخ. قبيلة انا يا عجبك شنو؟ اقعد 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 خليني نكمل كلمتي اقعد شوية. يا مرا مغادي ومرا مغادي والاخرى. خلينا نخدموا يا عايش خويا باش نروح مع وقت ثقافة الطريق. شنو هو ما نضيعوش نهارك كيف تخدم انت يعملوا لي مونيكير. ما عادش وقت عايش خويا. جبتوا من دار المونيكير انا. تعمل brushing انت؟ اي باش نعمل les racines. عملت له couleur حلوة كيما les racines اكيد هي اللي باش نعمل. بسم الله الرحمن الرحيم. تفضل اخت شبيك؟ كمال وين؟ شكون كمال؟ حجام. لا ما يجيش اليوم. نعم؟ ما يجيش اليوم. تو كان يعمل لي في شعري. وا كمال عندنا جي جمعة مش يا بنتي تو كان يعمل لي في شعري هذيك، شنو هو الحكاية؟ اقعد به اقعد اقعد تو ça y est عملت لك ال couleur وكهو. شنو couleur شنو؟ عملت بيغ عملت له blanc. تو كان بحذايا كان جلال بالأمارة جلال حجام هوني. هاي قاعدة هوني هي. الله أكبر الله أكبر. جليلة نعرفها أما جليلة. يا بنتي توا كمال يعمل لي في شعري وهذاك اسمه جلال هذيك. اي قعد كمل. شنو؟ جليلة اسمها اسمها جليلة. مسكونة البلاصة مسكونة؟ شنو هي مسكونة؟ مسكونة؟ لا لا عندنا تو شهر. ولا أنا مسحور مانيش عارف. عندنا شهر ملي خدينا الصالة هذه. تو عصب الكل ما طلعش. جليل عندنا الاخرى. تي جلال حجام ولا جلال حجام مش تي توا. اي هذاك اللي خدينا من عنده الصالة عندنا شهر تو ملي خدينا الصالة. ما عندوش ربع ساعة يا مدام. يجيب السلعة تو ما عادش حجام هون. حجام عنده كاميونة ولا؟ لا حجام. باهي يقعد تو ça y est عملت لك صبيغة اقعد خلينا نكمل. انا صبيغة انا وين حجام؟ ما تطلعش تو ما تمسش. لا يا مدموزيل انت كيفاش صبيغة تعمل لي صبيغة وتعمل واحد فاهم يمشي انا يعمل لي شعري باش يعمل لي ششوار وكا وحتى قصر مش باش يقص. شو الحكاية تقول صبيغه صبيغه تطلع بعد ربع ساعة ربع ساعة. باهي تو باش نهبط على ودنيك اقعد. لا خلي تهبط على ودني. شو باش تخرج شعرك اصفر؟ شنو نعمل عمري؟ نحيلو بدلو صبيغه تعمل صبيغه كاين واحد اسمه كمال نعرفه شنو خرج من راسي انا ولا شنو الحكاية؟ باهي اقعد تو بعد شوفوا الكمال اقعد تو كمل شعرك تو. ما باش تخرج بشعرك هكاك. شنو نعمل عمري انا؟ هذه بتاع مفيد بالأمارة حجام بتاع مفيد هذه. يا حسن هذه عندنا شهر من خديناها. خديناها وفات. باهي شو توا اغزر هو اللون اللي عملته لك اقعد نص ساعة أخرى باش يولي هكا. راهو يجي يقول لك حاجة أنا رسام ما نجمش إنسان يعديها عليا ça va؟ شنو يعدي عليا؟ ما يعديش عليا كمال كان بحذايا تو يعمل لي في شعري. جيت نقل ساهل هوني. مسكونة البلاد ولا انا مسكون مانيش عارف سامحوني اذا كان خرجت. لا لبس عليك دخلت. انت ردوا من الكليونات؟ علاش ترد فيهم؟ الراجل كان يحجم لي توا كان يعمل لي في واحد. تحب تعمل لي صبيغه؟ تعمل لي صبيغه. حبيت تبدل شنو نعمل لك انا؟ قاعد بيه الله اكبر الله اكبر. والله يا غريب. ما خطرتش على بالي سامحني. يقعد تو خلينا نكمل لك شنو الكليونات تو. يحتمل فما بنات يستناو. سامحني يحتمل انا تعمل لي صبيغه نولي في انجلترا. حجام كاين حجام حجام. شعرك كيما كان ما عادش حجام. انا نرجعك شعرك كيما كان. ما عادش حجام. هذا اعطيني ال produit هذاك نتاع. ولا غريب. انت وين حطيتني؟ يا هيك ما اديتها لك الدبوزه. زاد يا وليد شنو هو؟ باش نحي لك الصبيغه من شعرك. لا صبيغه تتنحى باش ما يهبطش على وجهك produit قوي. مليح بنتي راني راجل راني ربي خلق لي راجل. عايش اختي. يبي ما تحب شعرك يرجع. شنو هو مانيكير وصبيغه؟ باهي باش نحي لك الصبيغه تو. يا بنتي. صغير. ليه ليه سيب عليك. يقعد تو خلي شعرك راش كيما كان. ليه. شعرك تو. ليه سامحوني. هذا السيد بعد ما خرج ما كان يرجع كان بمجهودات جبارة، ما كان يرجع كان بشق الانفس، بعد ما قنعوه لازم يشيح شعره على الاقل قبل ما يخرج. البنات تستنى. هي تعطيه منشفة، تعطيه منشفة، اعطيني منشفة شوية. سامحني. كان كل يوم كيف. ليه سامحني، نعرف حجام الداخل، يعني نعرف حجامة الرجال هنا. ما عادش قلنا لك ملي دخلت لي هما عادش حجام رجال. قاعد بيه. دور انت. بسم الله الرحمن الرحيم. كان كل يوم تجي تعمل لي كيفك. لا سامحني، شنو manucure و pédicure ومن هذه الحكايات. حجام نساء على شنو معمر. لا سامحني، حجام رجال دخلت. ما ريتنيش دخلت. ما ريت حد. ريت كمال وكا هو جري نعرفها، ça fait longtemps مش. باهي جا. كمال كان في ايطاليا راهو، فهمت؟ اي في بالي بيه، عندي يمكن شهر ما قابلتوش انا كمال. كمال هذايا وجلال عنده برشا نعرفهم، فهمتني يا اختي؟ اما نعرف حجامات الرجال داخل. العظيم نعرف انا حجامات حجامة البرة في الشارع، حتى الرخصة ما يعطوهاش الرخصة، كيفاش انتم تخرجوا برا؟ وبارسا فهمني يخلي رجالنا قاس لا اله الا الله. شيء والله مسكون. لا لا عاد سامحوني، لا vraiment باش نمشي راسي. صاحبنا خرج يجري في الشارع، خلطوا عليه الاولاد وبسيدي وسيدك وبالكبابه والحبابه رجعوه، قالوا صلي على النبي، اغسل شعرك وشيحه وامشي روح. مش نروح، مش معقول يقعد صلي على النبي. شنو؟ بصراحة عندي لاباس. والله مخي مش والله لا بالك شي تسخايل ولا حاجة. زرنا على شوية. قاعد تسخايل انت، بالك شي عندك لاباس. imagination عندي c'est vrai. كيسة كمال بالله كيسة. vraiment يا كمال. لا vraiment دخلت تعرف. علاه؟ شيء غريب وعجيب يا كمال. وسع بالك، وسع بالك. شنو هذا؟ لا لا وسع بالك. لا هاي العيادة. عطانا اليوم. قصير ما هو؟ عصبي عصبي. ها؟ لا لا. ايه غريب. قصيرة. هايدي.